بابا جاي امتى؟ جاي الساعة 6. راكب ولا ماشي؟ راكب بسكاليتة. حمرا ولا بيضة؟ بيضة زي القشطة. وسعوله السكة واضربوله سلام. يا سلام يا سلام يا سلام. ركبنا البسكاليتة ورحنا ألف حتة. ركنا وبص وقالي هشتري لك شنطة. حمرا ولا بيضة؟ بيضة زي القشطة. بشيلها على كتفي ويايا بكل مكان. يا سلام يا سلام يا سلام. بابا حبيبي قالي حبيبة قلبي لولي ادينا وصلنا بيتنا نعرفه من لون عمرتنا. حمرا ولا بيضة؟ بيضة زي القشطة. شلت معايا الشنطة وجريت على بيتنا اوام. يا سلام يا سلام يا سلام. بابا حبيب عينيا بشتاق له كل شوية. ولما اسمع كلامه بيديني احلى هدية. حمرا ولا بيضة؟ بيضة زي القشطة. يا رب تخلي بابا ويعيش اجمل